بنادم بعض الخطرات ملي تيكون فيه العيا وتيشد الروتين، احسن حاجة يقدر يديرها هي شنو؟ يخرج مع وليداتو، يتسركل معاهم شي شويه. What؟ شنو؟ تلعب معاكم كرة؟ Okay, hold on. Okay، لا ولدي تيقول لي واش تلعب معنا كرة. قلت لك تيخرج بنادم، تيتسركل شوية مع وليداتو، تيدير شوية ديال ال sport، فهمتيني، يتحرك باش يحيد هذاك العيا وتيفرشخ هذاك قلة الطاقة اللي ما تكونش عندك. هذيك راه سبابها غير الخمول. الخمول هو اللي تيدير لك هادشي هذا، فهمتيني، تخلي العقل ديالك مبلوكي، ما بغيت دير حتى شي حاجه، فهمتيني. وهذه نصيحة للوليدات دابا اللي سالاو الباك. فهمتي، يسالي دابا الباك في الصيف، من الاحسن ما يبقاش جالس في دارهم، فهمتيني، يخرج يتحرك مع راسو شي شويه، يدير شي حاجة مفيده، يدير شي حاجة مفيدة ليه والمستقبله الحياه، ما يبقاش جالس، فهمتيني. انا شحال هادي في الصيف ملي كنت نسالي القراية في الصيف كنت نخدم. تيخدم بنادم عادي اي حاجه، الله يجعلك كاع ما دير مثلا الحرفة كاع ديال تنجار، ديال تا soudeur، اي حاجة كما كانت. الخدمة ماشي عيب، فهمتيني. العيب هو ان بنادم يبقى جالس ومربع رجيلاتو وما باغي يتعلم حتى شي حاجه. شي هذاك le fait بانك مثلا انا دابا ترجعني اللور، اقسم لك بالله تنتعلم حرفه. بحال دابا في الصيف نمشي نتعلم مثلا شي حرفه ديال تنجار، شي حرفه ديال تا soudeur، شي حرفه ديال الميكانيك ديال الطوموبيلات مثلا، فهمتيني. مثلا وحق الله هادشي هذا اللي بنادم يديرو باش يحيد هذاك الروتين ديالو ويخرج من هذاك الروتين، انه راه ما باغي يدير حتى شي حاجه، باغي غير يحصر. ساليتي الباك صافي، غادي غير نحصر. وخصوصا بالنسبة مازال بنادم اللي تيكون تيقرا وغادي ينجح، it's okay. ما فهمتيني، بنادم عارف راسو مثلا كسول، ما ناجح لا في باك لا في حتى شي حاجه، من الاحسن ليه يدير شي حاجة اللي غادي تفيدو، فهمتيني. وهذه نصيحة للشباب، فهمتيني، باش يتحركوا ويتعلموا اي حرفه كما كانت. الحرفة راه كما قلت لكم ماشي عيب، والحرفه هذا الوقت هذا تقدر تكسبك الفلوس. لا خرجتي مثلا لبرا ومشيتي لشي بلاد اخرى ولا هذه تكسبك فلوس، make money at least. بعدا ما عندك شي ديبلوم صحيح، at least عندك واحد الحريفه في يديك اللي تقدر مثلا تخدم بها وتقدر تبني بها مستقبلك، وفي نفس الوقت تولي بحال هواية عندك. بحال واحد الفيديو كنت درتو ديال فهمتيني، هنا المراكب تيتجمعوا تيديروا واحد ال show هنايا قريب ليا فين ساكنة، تيديروا واحد ال show ديال الطوموبيلات. ال show ديال الطوموبيلات تيوريك بنادم تيبني الطوموبيله كلها، تيبنيها كلها، تيبقى يجمع من ال junkyard، زعما من البلايص اللي فيها، بلايص اللي تيبيعوا هذوك سميتو ال pièces المستعمل، تيشدو تيجمعوا مع راسو وتيدير منه طوموبيل. انا ولاد المراكنه تيعلموهم يعتمدوا على راسهم، تيعلموهم بانهم يكونوا محاربين في الحياه، ماشي تيكبروهم ولاد ماما غطيني، امك وباك تدير لك كلشي، فهمتيني. حنا هذيك العقلية عندنا تتبقى جالس خص ماماك وباباك وداك الشيء يديروا لك كلشي. هذا الشيء هذا راه ما بقاش. هذا الشيء من الاحسن بنادم دابا يتعلم يعتمد على راسو. واكثريه في هذا الوقت هذا اللي ولات فهمتيني، ولات المعيشة غالية ولاو بزاف ديال التحديات في الحياه، يعني والديك غادي يوقفوا معاك حتى لواحد النقطه، من موراها غادي يلوحوك، يقول لك احبيبي دبر راسك. Donc انا من الاحسن بنادم اللي بغى يبقى تيعوم فوق الماء فوق هذا الوقت، الوقت ولات صعيبه، خصو يتسلح بشي حاجه، تسلح مثلا بالمعرفه، شي ديبلوم صحيح، ولا دير مثلا دير كما قلت لكم مثلا شي حرفه كما كانت تعلمها على سبيل الهواية، شي حاجة انت تحسبها بانها قريبه لك. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. تهلاو في راسكم. كان معكم خوكم هشام. تشاو، دير like و subscribe. Take care my friends.